الأسدي بداعتي عليك، بداعتي لا تخليها تحكمني. شفت هذا عباس شلون شو اسمه واقف لي السكينة خاصرة، يريد يجعفلني. شباب عليكم شريفة بنت الحسن، الكل تتابع بثي، الكل شالع قلع، يلا تابعوا وسووا لنا مشاركات. كوبرا شكرا على الهدايا مجانية، بس اريد تطقوا لي النجمة شباب، عليكم الله منو عنده يطق لي النجمة؟ يلا طقوا لي. بس هذا الزائد الفوق اسمي، يلا دوسوه دوسوه دوسوه، عليكم الله دوسوا الزائد، يلا تابعوه. شكرا على الهدايا المجانية. أشكرك مشمشة، هاي أخلاقك قلبي مشمشة. انت خليتي الشباب تحمي. آخ شكرا على الهدايا المجانية، شكرا يا بن. انت حبيب قلبي ما عندك بس مجاني، اقول لكم طقوا لي النجمة تقولوا لي تدزوا لي مجاني، ولكم ما اريد مجاني، اريد نجمة نجمة، هاي تطقوها، يلا يلا طقوا النجمة. تمام الضحكة السودي قلبي. أوه يا دنيا كل العالم موت. مساء النور، هلا والله، ارحبوا شباب دشيتوا. شباب راح احسب، باعوا سمعوني كل زين، راح احسب من 1 ل10، اللي ما يطق لي هسه النجمة يلا طقوا لي النجمة حتى اريد اروح للسوق، اروح اتسوق. اللي ما يطق لي النجمة هسه اسد البث واروح. يلا احسب 1 2 3، احسب 4 5 6 7 8 9، اقول 10 لو لا تقولي النجمة، جاي اقول تقولي النجمة. حلفتكم شريفة بنت الحسن، تقول النجمة، هقول 10 شباب، هقول 10 لو لا. أقول قولولي أقول لو لا، هقول 10 لا، لا تطقولي النجمة شباب، حتى لو تاج، حتى لو تاج، يعني أنا برأيكم ما أستاهل تاج؟ تاج تاجين. تقول نجمة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، راح أقول 10 10. والعباس إذا ما غطي يلا غطيت، ما طول ما طقيتوا للنجمة، العباس أزعلكم. يلا طقوني النجمة يلا.